ونحن ناطرين بالكيت قبل ما نطلع بالطيارة. اجا المضيف الطيران عم بيشوف التيكتات قبل ما نطلع، مسك التيكت خزقها. انا قشط قلبي. تابعونا بحلقتنا لليوم لانه حخبركن عن تجربتي انا بالهجرة من اولها ولوين انا وصلت اليوم. سو احضرونا لاخر الحلقة حتى تعرفوا التفاصيل. بس قبل، إذا كنتوا جديد على القناة ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات لحتى يوصلكم كل شيء جديد. نحن كل نهار جمعة بننزل كونتنت له علاقة بالهجرة أو بتفاصيل عن بلدين اللي هن كندا وألمانيا، فخليكن معنا كل أسبوع. بعدني يا آية بتذكر اللحظة يلي كنا فيها بالمطار نحن وكل أهلاتك عم نودعك ونتمنى لك التوفيق ببداية جديدة بحياتك. ما بنسى هديك اللحظة وكانت من أصعب اللحظات ومن أحلاها بنفس الوقت. وصلنا على المطار وودعت لمايا وودعت لماما وكل اخواتي. جينا انا وبابا وفتنا لجوا. وصلنا على تشيك ان، قالت لنا المضيفة سوري ما في محلين جنب بعضكم، بدكم تقعدوا كل واحد بميلة. هلا انا خوفانة وزعلت كتير، بس ما كان في عنا حل تاني. فرجعنا على الجيت ونحن ناطرين بالكيت قبل ما نطلع بالطيارة. اجا المضيف الطيران عم بيشوف التيكتات قبل ما نطلع، مسك التيكت خزقها. انا قشط قلبي. ليه خزقها؟ قالنا انتو صار عندكم ابجريد، يعني طلعناكم من الايكونومي كلاس للبزنس كلاس. هذا دعاء أمك يا آية. طلعنا على الطيارة وصلنا على البلد وأنا كنت اوريدي مستأجرة شقة. الشقة ما كانت مفروشة، الشقة كانت بلا فرش، هي مثل كأنه زاوية صغيرة بقلبها غاز وبقلبها براد صغير، في حمام وفي بس محل حتى نحط فيه تخت، يعني أقعد فيه استوديو. ما كان عندي تخت، ما كان عندي شيء، بس كان في عندي سليبينج باج أو كيس النوم اللي احنا بننام فيه. أنا وبابا كنا موجودين وكل واحد نام بميلة على الأرض لمدة أسبوع. طب ما بدك تقولي لهم قديش تقريبا بابا ضل قاعد معك؟ يعني انت قلت لك اسبوع نايمه على الارض من دون فرش. بهالاسبوع جبت شيء قبل ما بابا يروح ولا جبت كل شيء بعد ما بابا راح؟ شو عمل بابا معك اكزاكتلي؟ خبرينا. بابا ضلوا معي تقريبا اسبوع ل10 ايام. الفيزا تاعيته كانت تخدم بس هالكم يوم وراح. بس ما بابا كان معي انا خلصت التسجيل بالجامعه لانه انا جيت بهدف الدراسه. ضل معي مبلغ، بابا اعطاني مبلغ بايدي حتى ادبر حالي فيه شيء، يعني اشتري عفش، ضبط مصروفي والقصص هاي كلياتها. راح بابا من هون وانا تفرطعت، يعني ضعت من هون. ما كنت عارفه حاجه بدي اعمل. اول مره بكون مسؤولة عن حالي. اول شيء بدي اعمله كان اني احط تخت بهالاستوديو، بس لانه كان المبلغ اللي معي كان كتير محدود واصلا انا جيت ببادجت معينه على البلد هيدا، اضطريت انه احسب مصرياتي كتير منيح. يعني عد اعمل مصروفي المفروض يكون هالقد، والمصاري هيدي بدي اشتري فيها عفش للاوضه كلياتها. ما اشتريت، يعني كل دفع تاعول العفش تاع بيتي طلع يمكن شي 50 أو 60 يورو. كيف في كتير تلاميذ بتترك شققها مثل ما هي وبتسافر بترجع وما في محل لحتى يتصرفوا بهذا العفش، بيكون عفش عن جد كتير مرتب. وانا كنت لاقيه على الطريق، يعني في اوقات، لا مش في اوقات، كل يوم تقريبا بيكون بينزل عفش جديد وانت فيك تروح وتنقي منه. يعني الشاطر يلي بيقدر يحمل العفش ويوديه على شقته. اوكي ما تنقزوا، هذا الشيء كتير طبيعي بهاي البلاد. يعني البلاد الأجنبية عادة حتى لو ما كانوا بس تلاميذ، العالم العادية ممكن إذا كان عندها شغلة ما بقى بدها إياها تحطها قدام بيتها كرمال الشخص اللي بده إياها يجي ياخدها، لأنه هون حتى إذا الواحد بده يكب الدولاب بده يدفع عليه مصاري ليتم التخلص منه. يعني مش إنه والله أنا هاي شغلة ما بديها يلا بحطها بكبها ومين يشيلها. يعني إذا واحد حتى عم يعمل رينوفيشن لبيته بده يدفع مصاري ليكب الأشياء اللي بتطلع. فكرمال هيك شو بيعملوا؟ بيتركون قدام بيوتهم، الشخص اللي عايش شغله اذا بعدها منيحه ممكن ياخذها. هلا هاي اكثر شيء تلاميذ مثل ما قالت آية بيعتمدوها، لانه بيكون بادجت تاعهم كتير محدود وبيكون مصروفهم قليل، بفتشوا على هالاشياء. آية كملي لنا قصتك. وهي العفش ببلاش. فضل عندي بدي نسي المصروف تاعي، انا ما بعرف. قعدت على الورقه والقلم بلشت احسب قديش ممكن يطلع لي مصروف اكل وشرب بس، مش كهرباء، مش مصاريف تليفون او اي شيء تاني، اكل وشرب بس. وطلع عندي 12 يورو بالاسبوع بقدر اصرف. يعني ما كان فيي روح واكل برا مع رفقاتي، لانه كتير كان امرار يوصلني تليفونات خلينا نطلع ناكل برا، بس انا كنت ما اقدر اعملها.
لأنه كنت محددة ببادجت معينة للأسبوع. ما كان دراستي مجانية، فأنا اضطريت إني صمد مصاري للسمستر الجاي، فكان عندي 12 يورو بالأسبوع لحتى آكل فيهم. روح على السوبر ماركت وأحسب كل شيء أنا عم باخده، لأنه ما بعرف لغة، أحسب الرقم النهائي لحتى أعرف قد إيه بدي أعطيهم، وإذا طلع بالبادجت تاعيتي ولا لا. مرة من المرات، بس مرة من المرات، شفت مرة الكرز مسعر ب 1.6 يورو. أنا قلت بسيطة، 1.6 يورو ما بتكسرني، ورحت على الصندوق وطلع المبلغ النهائي زيادة ب5 يورو عن البادجت تاعيتي. 100 جرام ب 1.6، فاضطريت انه الاسبوع الجاي قلل من مصروفي اللي هو من 12 يورو لأقل حتى اكل هالكرزات. صح وهنا آية. طب ليكي على سيرة الأكل، قليلن على قصة الجاتو. شفت بالسوبر ماركت شيء كتير شكله طيب، هو سويس رول كيك طويل هالقد قده، بس إذا كنت جبته كنت مضطرة إنه مثلا ما آكل شيء تاني لأنه البادجت تاعتي محدودة، فقلت عمره ما يرجع شيء، حاخده حيكون غداية ترويقتي وعشاية ما بتفرق، بس جبته وأكلته. ويلي ما بيعرف بالغرب كيف رمضان طويل، انا جيت وما بعرف اصلا امتين بقد المغرب مفروض. اوكي آية. اوكي، فهمنا انك عم بتصومي وما معك الا 12 يورو بالاسبوع، يعني ما حيكفيك اصلا تجيبي افطار مثل العالم والناس. شو كنت تفطري؟ ما هي برمضان انا ما كنت افطر بالبيت، يعني عن جد العالم في كتير عالم كتير منيح. اول يوم جيت عليه كان اصلا برمضان. اي ساعة بيقدم؟ الساعة 10. أنا كنت روح أفطر بالمساجد، يعني بيكونوا المساجد عاملين أفطار للنساء وأفطار للرجال، وأنا كنت روح عند النساء. على فكرة كلهم يكونوا أتراك، ما كان في مساجد عربية بعرفها بتعمل إفطار منيح غير المساجد التركية. ما كنت أفهم ولا كلمة عم بيقولوها غير يقولون إنه أنا صايمة وبدي أفطر، وكانوا بس يفوتوني وهن يكونوا عم بيحكوا تركي وهيك، وأنا أقعد بس أفطر. نحاول نحكي، أنا أصلاً ألماني كمان ما بعرف، فنحاول نحكي بالإشارات ونتشكرهم بالإشارات. بس ما كان في عن جد، كانوا يعملوا الإفطار كله من أوله لآخره، يعني الله يا رب يجازيهم، بس كانوا كل يوم عم يفطروا على القليلة صايمة. أنا موت وعيش لأنه ما معودة على رمضان هالقد طويل، معودة يكون على الساعة 6-7 ماكسيموم، يعني مقدر. ما بعرف كيف مضيوا هاليومين 3، بس رمضان طويل. بس ما بعد الضيق إلا الفرج، وإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. من بعد كل هالضيق بلشت تتحلحل أموري. بعد 2 سنين أنا خلصت دراستي وقدمت على شغل، وكان الله أكيد مساعدني، وكنت كتير محظوظة إنه لقيت شغل قبل ما أتخرج. رحت على منطقة تانية وبلشت شغل. لما بلشت شغل جبت أول سيارة لإلي. أنا كان أصلاً بودي إنه تكون أول سيارة هاي، ولكن قدراته المادية كانت بس بتسمح بلوي. سميتها بلوي لأنه أول سيارة لإلي، صغيرة منمة وحلوة. طيب آية، أنت هلأ فيك تشتري الكامارو اللي كانت حلمك ولا بعدها صعبة؟ أنا الحمد لله في أجيب هالسيارة، وفي كمان أجيب أحلى منها إذا بدي. أنا هلأ قاعدة ببيت كتير حلو وكتير مرتب، وعندي سيارة كتير حلوة وكتير مرتبة، وعندي شغل ولا أحلى من هيك. يعني مثل ما قلنا لكم قبل، اصبروا، لأنه الصبر هو مفتاح الفرج. ما في حالة سيئة بتدوم، كل شيء إن شاء الله بده ينفرج، وكل شيء حيصير أحسن. حبيتوا المحتوى اللي قدمنا لكم اياه اليوم؟ ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على ايام شانل، ولايك وشير للفيديو اذا حبيتوا. بنشوفكم الاسبوع الجاي.